دمت يا أقصى لنا يا وصية الرسول، وعد ربي قد دنا والظلام لن يطول. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا سوف يحلو النغم. موطني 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 ذا الفداء، موطني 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 يا أنا. رغم كيد العدا رغم كل النقم، سوف نسعى إلى أن تعم النعم، سوف نرنو إلى رفع كل الهمم، للمسير للعلا ومناجاة القمم. فلنقم كلنا بالدواء والقلم، كلنا عطف على من يصارع السقم.